السادس أن يكون شخص أراد مساعدة يصلح سيارته، فقام بالتزوير. أخذ إنسان وكتب أن عليه دين لفلان في الكاتب العدل، ثم أخذ يوزع هذه الورقة على أساس أن عليه دين كذا وكذا من الديون وأنه غارم بدين، فأخذ الناس يتصدقون عليه ويعطونه يعني الصدقات بناء على أنه يعني عليه دين وغارم بدين. فلما أخذ النقود استخدمها للسيارة، فماذا يفعل؟ هل يصح هذا العمل وماذا عليه؟ الجواب لا يصح هذا العمل، وعليه أن يرجع النقود التي أخذها لأصحابها، يرجع النقود التي أخذها لأصحابها، وإن لم يعرف أصحابها فيعطيها الفقراء، أو يعطيها الفقراء الغارمون الذين عليهم ديون ولديهم غرم بديون.